السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بالف صحه وعافيه يا ربي. اليوم البنات جبت لكم واحد الدواء اللي رائع بزاف، دواء البرد. وهذا الوقت البرد وسيرتو مال الانتقاء والحساسيه، الانسان كيضربو البرد بزاف. هاد الاجواء اللي كيدخل فصل الشتاء كنضطر ضروري كنمرضو بهاد البرد. هاد الدواء البنات رائع بزاف، ومكونات اللي هي منفعه بزاف. كي كتشوفوا باربع مكونات ولكن هائلين. كنحتاجوا الخزامه والثومه والزيت البلديه. هاد ثلاثه المكونات كنضيفوا عليهم رابع مكون هو الماء. هاد البنات لا جربتوه ما غادي يعجبكم بزاف وما غتندموش عليه. بحال كي كنقولوا انتيبيوتيك الا كان عندك في الدار، هذا هو الانتيبيوتيك انا اللي عندي، نداوي بلا لنفسي ولا لوليداتي ولا العائله ديالي. البنات جربوا، غادي ينفعكم بزاف هذا الوقت ديال البرد. كناخذوا كاس ديال الماء وكنضيفوا عليه كاس ديال الزيت البلديه، وكنضيفوا عليه الثومه كلها بقشورها بكل شيء ليها، وكنضيفوا عليه معلقه كبيره ديال الخزامه. ما كاينش اللي ما يعرفش الخزامه، يعني هاد المكونات 4 مكونات هائلين البنات. هذا هو الانتيبيوتيك ديالي انايا ووليداتي. ما جربوه غادي يعجبكم بزاف. دواء صحي في هذا الجو ديال البرد. كنحركوها البنات. هذا دواء رائع بزاف. من بعد ما غيغلاو المكونات اللي درنا غادي يغلاو مزيان. المهم انا غنوريكم الشكل النهائي كيفاش كيجي، ولكن البنات جربوا غادي يعجبكم وغيليق بكم، ودواء مفيد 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 بزاف. البنات كي كتشوفوا حيدنا على النار، شي كيجي حتى ما كيبقاش الماء، كيبقى غير الزيت. والثومه ديالنا هي من بعد ما حيدتها من هنا ملي طابت ونقيتها، هانتوما كي كتجي كنحيد لها القشور ديالها على هذا الشكل. ها هو القشور كنديرو لها هكا، كنحاولوا نمعكوها شوي باش ملي نرميوها على زوينه البنات. هذا البرد، هذا دواء مخير للبرد. انا كنسميه انتيبيوتيك عندي في الدار. كنشدو كنصفيوه، ضروري تكون حاجه دجاج. هانتوما البنات بسم الله. شتي البنات كتبقى غير الخزامه بوحدها. كناخذوا هاد الثومه كنرميوها على الزيت ديالنا. من بعد ما كنحركوا 2 تحريكات هاكا، خصها تحرك هذيك الثومه مزيان من الزيت. كنسدوا عليها كنخليوها حتى تبرد. من بعد ما تبرد البنات عاد يمكننا ندخلوها للثلاجه. هاد الدواء ما كيحيدش في الثلاجه، فيما يضربنا البرد جاتنا كحبه هذا راه مخير البنات. هاد الدواء هذا جربوه غادي تشكروني عليه، ونتمنى يكون عجبكم. ولا لا يخطيكم البنات ما تنساوش جيم تابونا في القناه ديالي، ضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. لا يخطيكم البنات. السلام عليكم، الى فيديو اخر.